مساء الخير عليكم، يا رب دايما تكونوا بخير. النهارده هيكون معانا ارخص غسالة مستوردة ممكن تشتريها في الفئة السعرية المتوسطة وجودتها كويسة جدا، وهي غسالة اندست ال7 كيلو 1200 لفة. ده شكلها الخارجي من بره. هنبتدي بالاول، ده شكل البرامج بتاعتها مكتوبة على درج المسحوق زي ما احنا شايفين كده، حوالي 16 برنامج. فيها ميزة برضو ان رقم 15 و16 دول لو انا غسلت على ايدي بره الغسالة ومحتاج بس ان انا اعصر او اصرف المية، بقدر احط الهدوم واستخدم برنامج رقم 15 ان انا اشطفها واعصر الهدوم بحيث اخدها مرة تانية من غير ما استخدم جميع مراحل الغسيل اللي جوه الغسالة. فممكن في غسالة اندست الموديل اللي معانا ان انا ممكن اشطف واعصر، وممكن اصرف المية بس من الهدوم. فدي برضو حاجة كويسة مش موجودة في معظم الغسالات. هنا ده زرار مفتاح الاون والاوف للغسالة. ده مفتاح اختيار البرامج. ده مفتاح ستارت والبوز، ان انا ممكن في اي وقت اوقفها لو بعمل حاجة وارجع اكمل تشغيل تاني. ودي الشاشة الديجيتال الخاصة بالغسالة. هنا ده مفتاح درجات الحرارة، ده مفتاح العصر، ده مفتاح تأخير التشغيل. ده اوبشن زيادة على الغسالة، الحاجات المتسخة ان انا ممكن باختيار البرنامج ده ان هي الغسالة بتحدد انسب حاجة للهدوم اللي جواها عشان اقدر اخد نظافة كويسة من الغسالة. وده مفتاح لوك للشاشة بتاع الاطفال. وده مفتاح استخدامه للملابس الرياضية. ده برضو في ميزة ان انا الغسالة ممكن اغسل فيها احذية القابلة للغسل بحد اقصى حذاء واحد بس جوه الغسالة. فممكن الاحذية القابلة للغسل الرياضية ممكن احطها واستخدم البرنامج ده ان انا عشان انضفها. زي ما قلنا الغسالة 7 كيلو 1200 لفة. سعرها التقريبي حوالي 5300، فسعرها منافس جدا، ارخص من غسالات محلية كتير جدا، وعلى امكانياتها تعتبر من الاختيارات الموفقة جدا في الشراء. برضو الجزء اللي تحت ده الفلتر بتاع الغسالة بيبقى موجود ورا هنا بحاجة تساعدني كده، بقدر افك الجزء ده والاقي الفلتر جوه بحيث انضفه اول باول. وفي فيديو سابق قبل كده اتكلمنا عن مكان الفلتر وكنا فكينا الجزء ده ووريتكم الفلتر موجود فين. تقفيل الغسالة كويس جدا زي ما احنا شايفين كده. الحلة مساحتها مقبولة كويسة قوي. هلاقي هنا ده خرطوم المية السخنة. والغسالة فعلا من الاختيارات الموفقة في الشراء في الفئة السعرية بتاعتها، تعتبر رخيصة قوي على إمكانياتها وصناعتها وجودة المنتج. الغسالة بتيجي 60 في 60 في ارتفاع 85. وده مقاس ستاندر لجميع الغسالات الأوتوماتيك. ضمانها 5 سنين، وكيلها شركة بيتك. ده شكلها الخارجي مرة تانية. وبرضه هلاقي هنا في إمكانية تانية، إن أنا لو دوست الزرارين دول مع بعض أقدر أنظف الحلة الداخلية أوتوماتيك للغسالة. زي ما احنا شايفين لمدة 5 ثواني بيديني برنامج ان انا انظف الحلة الداخلية للغسالة. ده كان فيديو بسيط جدا عن ارخص غسالة مستوردة ممكن تشتريها، واتمنى الفيديو البسيط ده يكون عجبكم. لو اول مرة تشوفني ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يجيلك كل حاجة جديدة.